السلام عليكم أبنائنا الطلبة. اليوم هو محاضرة من سلسلة محاضرات Design of Machine Element. موضوعنا اليوم هو Welded Joints part1 Lab Joints of Float Joints، الربط التراكبي أو ربط الشرائح. Welded Joints Introduction. Welded joints is a permanent joint which is obtained by the fusion of each of the two parts to be joined together with or without the application of pressure and filler materials. الربط باللحام هو لحام دائمي يتم بطريقة صهر حافات القطع المربوطة باستخدام الضغط أو عدم استخدام الضغط ومعدن الحشوة. The heat required for the fusion of the material may be obtained by the bearings of the gas in case of gas welding, or by an electric arc in case of the electric arc welding. الحرارة المطلوبة لصهر حافات المعادن هي يا إما بالغاز المحترق مثل الغاز ويلدينج أو القوس الكهربائي في اللحام القوس الكهربائي. The latter method is extensively used because of greater speed welding. الطريقة الثانية اللي هي electric arc أو القوس الكهربائي تستخدم بشكل واسع لأنها سريعة في عملية اللحام. Type of folded joints. Lap joints or fold joints and butt joints. عندنا نوعين من الربط باللحام، الربط التراكبي والربط التناكبي. لاب جوينت التراكبي عندنا عدة أنواع: سنجل ترانسفير فيلت مثل ما موجود بالرسم، شريحة واحدة مستعرضة، أو دبل ترانسفير فيلت وشريحتين مستعرضة، أو بارلل فيلت جوينتس شريحتين متوازية. هذه أنواع الربط. Strength of transfers folded joint. إذا أخذنا في نظر الاعتبار أنه عندنا ربط مستعرض إن كان دبل أو سنجل مثل ما موجود بالرسم ومعرض إلى قوة شد، فأرض البليتة هنا L وهنا الS هو السايز of the weld. لحساب مقاومة الشرائح نأخذ هذا المقطع section، نعتبر هذا مثلث قائم الزاوية ABC هو مادة اللحام، وعندنا AB والBC هو الليج أو السايز للحام، السايز لحام هذا ضلعين متعامدتين، والDB هو throat thickness حنجرة أو سمك الحنجرة أو سمك اللحام، وفوقها هنا reinforcement مادة تعزيز اللحام. من هذا الشكل احنا ممكن نعتبر انه T هو throat thickness، S هو leg or size of fold، في أكثر الأحيان يستخدم انه هو يساوي thickness of the belt، والL هو length of the weld اللي هنا يكون هو عرض البليت. فبالتالي انه throat thickness راح يساوي لنا T تساوي لنا S في ساين 45 درجة من هذا المثلث، وبالتالي راح يكون T تساوي لنا 0.707 S. هذه علاقة T مع S.
من هذا إذا اعتبرنا أنه طول اللحام هو L اللي هو عرض البليتة، فالمساحة المعرضة للحام أو المعرضة للإجهاد هي تساوي لنا T في ال L، والT تساوي لنا 1.070 S في L. إذن هذه هي المساحة المعرضة للحام. حتى تطلع الإجهاد أو القوة اللي يتحملها أو التنسل سترينث للسنجل فلات ويلد، راح نساوي المساحة مضروبة في الاويلبل تنسل ستريس. المساحة عندنا مثل ما طلعناها هذا الجزء مضروبة بمن؟ بالاويلبل تنسل سترينث. زين، هذه إذا كان سنجل. أما إذا كان دبل فمعناه أنه تنضرب في 2. فصير عندنا 1.414 S في L سيجما T. بما أنه اللحام راح يكون بخبث وراح يكون بهولد ثقوب، لذلك احنا نحتاج إلى تعزيز للحام، لمادة اللحام، بإضافة 10% من سمك البليت. 10% من سمك البليت. الجزء الثاني هو strength of parallel welded joints إذا كان متوازي. هنا بنفس الطريقة السابقة أنه نعتبر أنه الاريا هي تساوي لنا 0.707 S في L، هاي لجانب واحد. هنا عندنا جانبين، فبالتالي راح تنضرب في 2. زين، وهنا عندنا إجهاد قص، راح يصير عملية قص لأنه القوة راح تكون موازية للمساحة المعرضة للإجهاد، فراح يصير عندنا بهذا الشكل. إذا كان عندنا سنجل 0.707 S في L تاو، وإذا كان عندنا شير راح يكون، إذا كان عندنا دبل راح يكون بهذا الشكل، بهذه المعادلة 1.41. هنا الباراليل هو إجهاد قص، بينما الترانسفيرس هو إجهاد شد. نأخذ مثال على هذا الموضوع. A plate 100 mm width and 10 mm thick to be welded together plate by the means of double parallel felts. The plates are subjected to the static load of 80 kN. Find the length of the weld if the permissible shear stress in the weld does not exceed 55 megapascal. هذا عندنا الشكل. عندنا بليتة العرض مالتها 100 ملم، السمك مالتها 10 ملم، مربوطة بدبل باراليل، خطين متوازيين، مزدوج متوازي، والقوة المعرضة لها 80 كيلو نيوتن. هنا يريد من عندنا length of the weld، طول الولد يريد يكون. فإحنا نجي نطبق المعادلات مالتنا. أول شيء نفرض أنه عندنا الإس السايز of the weld يساوي لنا thickness of a plate أو plate thickness 10 ملم. زين، الماكسيمم وولد ايش راح يساوي لنا؟ الحمل الكلي راح يساوي لنا، الحمل الكلي هو عندنا 80 في 10 أس 3 بالنيوتن. المساحة المعرضة للإجهاد في إجهاد القص، وإجهاد القص مطيناه 55 ملم. إذن تبقى عندنا فقط الطول هنا يطلع عندنا 103. هنا يبقى احنا نحتاج انه نضيف 12.5 ملم هو for starting and stopping of the weld run، لبداية ونهاية اللحام. لبداية ونهاية اللحام، لأنه ماكينة اللحام أو العامل على اللحام لا يمكنه أن يقوم بعملية اللحام بشكل دقيق من البداية وفي النهاية، لذلك تضاف 12.5 ملم، فيكون الطول النهائي 115.5. يعني نعتبر الطول الفعال هو 103
والطول النهائي هو 115.5 ملم. Combination of the single transverse and double parallel foot welds. إذا كان عندنا هنا لحام مركب من لحام مستعرض ولحام متوازي، فإذا المقاومة الكلية تساوي للحام تساوي مجموع المقاومة لنوعي اللحام. تصير المعادلة بالشكل التالي، إنه الجزء الأول هنا هو الترانسفير سنجل ترانسفير ويلد، وهنا عندنا للدبل باراليل ويلد، فتنحسب بهذا الشكل. والال1 ممكن نحسبها للترانسفير وممكن تكون عرض البليتة، والال2 هي للباراليل. طبعا هنا بالنهاية نحسب لازم انه للإضافة 12.5 نضيف للحام، قلنا لبداية اللحام ونهاية اللحام. تعزيز مادة اللحام بسمك 0.85 T. هذا تعزيز لمادة اللحام. Stress construction factor for welded joint. نتيجة وجود مادة اللحام راح يتكون عندنا تمركز للإجهادات في منطقة اللحام، وطبعا هذا يكون عندنا واضح عندما يكون عندنا اللحام معرض إلى فتيك لود، لذلك يجب أن يؤخذ في نظر الاعتبار في الحسابات. وهذا الفكتور أو stress construction factor for fatigue load راح يكون عندنا بالشكل التالي: البوت جوينت إلى قيمة معينة، للترانسفير فوت جوينت قيمة أخرى حسب الجدول الظاهر قدامنا، وباراليل فوت وولد أيضا عندنا قيمة معينة، والتي بوت جوينت with shear corner أيضا عندنا نوع. فإذا لكل نوع من اللحام عندنا معامل تمركز الإجهادات، هذا يدخل في حساباتنا لحساب الإجهاد أو مقاومة اللحام. في حالة كون اللحام static load فإن راح يكون عندنا stress construction factor يساوي لنا 1. stress construction factor راح يساوي لنا 1. ناخذ مثال على هذا الموضوع. A plate 100 mm width and 12.5 mm thick is to be welded to another plate by the means of the parallel field weld. The plates are subjected to a load 50 kN. Find the length of the weld so that the maximum stress does not exceed 56 MPa. Consider the joint first under static load and then under fatigue load. هنا مبطينا هذا الشكل اللي هو مر علينا سابقا مشابه تماما له. مبطينا العرض البليتة، سمك البليتة، وسمك اللحام هنا مبطيناه، ومبطينا الحمل اللي يتعرض ل 50 كيلو نيوتن، معطينا ماكسيمم ستريس الإجهاد 56، وهنا طبعا مقصود به أنه الإجهاد القص. نريد نحسب طول اللحام في حالتين، حالة ستاتيك لود وفتيك لود. إذا نبدأ احنا بالستاتيك لود. مثل ما نعرف ال هو طول اللحام، والاس السايز. هنا مطينا السايز نعتبره يساوي سمك البليتة. زين، نحسب الماكسيموم لود. راح يكون عندنا الماكسيموم لود بهذه الطريقة بدلالة ال. زين، ال هي المجهولة، فممكن نطلع قيمة ال تطلع لنا ال 50.5 ملم. نضيف لها 12.5 راح تصير 63 ملم أنسر. 63 ملم صار عندنا طول اللحام الكلي.
الجزء الآخر من السؤال هو إذا كان فتيك لود. نذهب للجدول 10/6 ونجيب ستريس كونستركشن فاكتور اللي هو يساوي 2.7. نقسم الإجهاد المسموح به على الستريس كونستركشن فاكتور 2.7، فيصير عندنا الإجهاد المسموح به permissible shear stress هو 20.74 نيوتن مليمتر. إذن هذا هو الإجهاد الجديد اللي راح نحسب عنه. فبالتالي نعيد عملية الحساب مثل ما سوينا بالخطوة الأولى، فقط أنه الإجهاد تغير هنا، فراح يكون عندنا أيضا الطول راح يتغير. فنشوف الطول راح يطلع لنا 136.2 مليمتر، نضيف له 12.5 راح يكون 148.7 مليمتر. وهذا واضح أنه عندما يكون عندنا فتيك لود راح يكون طول اللحام أكبر من طول اللحام إذا كان ستاتيك لود. نأخذ مثال آخر. A plate 75 mm width and 12.5 mm thick is joined with other plate by a single transfer weld and a double parallel fillet weld as shown in the figure. The maximum tensile and shear stress are 70 MPa and 56 MPa respectively. Find the length of each parallel fillet weld if the joint is subjected to both static and fatigue load. هنا مطينا عرض البليتة 75 ومطينا سمك البليتة 12.5. أيضا معطينا أعلى إجهاد للشير وللتنصب 70 و56. يريد لنا الطول إذا كان اللحام تحت ستاتيك أو فتيك لود، طول اللحام المتوازي. زين، فإحنا هنا بنبدأ بالبداية. أول شيء إحنا نعتبر الترانسفير وولد طول مالته هو عرض البليتة، لكن حتى نأخذ الطول الفعال نطرح من عنده لازم 12.5 حتى يطلع لنا الطول الفعال للحام، فيطلع عندنا 72.5. فبقى عندنا المجهول شنو؟ الطول المتوازي. فإذا اعتبرنا ال L2 هي length of the each parallel fillet، القوة اللي تتحملها البليتة راح تساوي لنا مساحة المقطع مال البليتة اللي هو عرض البليتة في سمكها في 70. طبعا هنا ال70 هو معطيك اياه تنصل ستريس. هنا نستخدم التنصل ستريس للبليتة وللحام نفس القيمة. ممكن انه تجي للبليتة قيمة أخرى، فهنا لازم نستخدم قيمة التنصل ستريس للبليتة، فتطلع لنا القوة اللي يتحملها البليتة اللي هي القوة اللي يتحملها البليتة هو أعلى قوة يتحملها اللحام. إذن نجي نحسب قوة اللحام للترانسفير. راح تكون عندنا بهذه المعادلة. عندنا تنصل ستريس راح تطلع لنا هذه القيمة، هذه للحام single ترانسفير. الدبل باراليل فلات راح تكون بهذه القيمة. هنا ال L2 هي المجهولة عندنا فقط، نطلع هذه القيمة. المفروض عندنا هذين القيمتين مجموعهم يساوينا هذه زائد هذه، يساوينا القوة الكلية الماكسيموم. فنجي هنا نساوي بين المعادلتين. راح يكون عندنا المجهول الوحيد هو ال L2، ونطلع ال L2 يساوي 27.2 ملم، ومعناه هنا راح نضيف له 12.5 البداية والنهاية، فيصير عندنا 79، ممكن نقول 40 ملم. هذا هو اللحام النهائي، طول اللحام النهائي للخط المتوازي. إذا أخذنا الفتيك فهنا اللي راح يتغير عندنا فقط الإجهاد المسموح به. شلون تغير الإجهاد المسموح به؟ نروح للجدول نجيب الستريس كونستركشن فاكتور للترانسفير وولد هو 1.5 والباراليل فيلت وولد هو 2.7.
وبالتالي نقسم إجهاد الشد على 1.5 يطلع لنا الإجهاد المسموح به للشد في حالة الفتيك. وأيضا نقسم الشير ستريس على 2.7 يطلع لنا الإجهاد المسموح به، إجهاد القص المسموح به في حالة الفتيك. ونعيد مرة ثانية حساب معادلة. طبعا القوة الكلية للبليتة هي تبقى نفسها ثابتة، بقى عندنا فقط عندنا السنجل ترانسفير وولد، هنا الإجهاد تغير صار 46 زين. والباراليل دبل باراليل فلت وولد أيضا تغير إجهاد القص، فصارت عندنا القيمتين مختلفة. هذن القيمتين نساويهم بالقيمة اللي تتحملها البليتة، وبالتالي راح يطلع لنا قيمة ال L2 يساوي لنا 108.8 ملم. هذا الأكتف الفعال، فنضيف له 12.5 لبداية اللحام ونهاية اللحام حتى نطلع القيمة النهائية ل L2 يطلع لنا 121.3 ملم. هذا هو جواب السؤال. هنا نلاحظ أنه الطول النهائي بالفتيك راح يكون أكبر من الطول في حالة الستاتيك لود. شكرا جزيلا لإصغائكم.